ببلدي لبنان ما في ولا مشكل، كلها قصص صغيره عيب عليها تسأل. ومين ما اجا قالك عم نسمع غير شي، قله وين بعدك زبطنا كل شي. نقينا الرئيس وشكلنا الحكومه، وبطل في جرايم وفوضي سجن رومي. ضوينا لبنان وجاي الكهرباء ومية الحنفية صار فينا نشربها. الغينا الطائفية والكل صار معود انه شي طبيعي تتزوج ماري محمد. وبطلنا نفرق بين جالس وشاذ، اللبنانية كلهم من الاصل شواذ. استخرجنا النافات وكترت المصاري، وصرنا نعطي فايدة على حساب الجاري. ازدهر الاقتصاد وسكرنا الدين، وصرنا عام ندين بقية البلدان. وعمت السعادة والعالم مبسوطة، وسادت العدالة والحالة مزبوطة. وفجأة اجت غيمة سودا وطوقت لبنان، فارت النظام وزاد الفلتان. والعالم ضايعة شو اللي عم بيصير، طالبوا الحكومة تقدم لهم تفسير. وطلع الوزير حتى الأمر يوضح، عوجه عبس كبيري مدري شو حيصرح. دخلك يا وزير خبرنا شو القصة، وبلش الرواية بقلبه في غصة. بنت حلوة كتير بتمثل لبنان، بكل شي في حضارة وثقافة وإيمان. غلطت غلطة كبيرة فينا ما بتليق، لحتى نحاسبها رح نعمل تحقيق. ولك آخ يا وزير لك شو انه بالك فاضي، شكلك قارد غفوة ومش فايق عالماضي. بتعرف عشان لبنان صيته ما بينهز، وهلا كل شي تغير منشان صورة بز. يا معالي الوزير اسمح لي قلك شغلي منطقية كتير وعن جد كتير سهلة. بصدورة العالم ما خصك معلش، رجال بتسوى تشلح بس نسوان لأ ليش. على كل حال في اشياء اهم بكتير احسن نحكي عنها وفيها جدل نصير. ببلدي لبنان كل يوم بيصير مشكل، كلها قصص كبيرة وما حدا عم يسأل. مين ما اجا قالك حاول غير شي، بتقله من بعدك لك ما بتفهم شي. وفي عنا رئيس بس ما في حكومة، وكترة الجرايم وفول سجن رومي. ومطفى لبنان وما في كهرباء، ومية الحنفية بطل وشرابة. وبعد الطائفية والكل صار معود، ماري مرت توني وفاطمي مرت محمد. وبعدك بتفرق هون شي جالس شي شاز، هو هني عقلاتك اللي هني شواز. سبقونا عالنافط وخلصت المصاري، ما في ولا ليرة بحسابي الجاري. وطبش الاقتصاد وعم بيزيد الدين، منين رح نتدين لك بطل في بلدان. وعمت التعاسة والعالم مهمومة، وانت غفيان انت والحكومة. ليش في حكومة؟